احكي لنا كده، يعني ايه الفترة اللي بعد العملية؟ كانت اكيد كانت صعبة، صح؟ كان فيها شوية صعوبة بعد العملية. طبعا العملية بالنسبة لي أنا عمليتي ما كانتش سهلة، فكنت طبعا كان في ألم. بس مع الوقت بالتدريج قدرت ان انا اتجاوز الالم ده. هما اول 15 يوم اللي كانوا صعبين شويه. بعد كده بدات اقدر، انا كنت بتحرك وكنت بمشي من تاني يوم بالظبط في العمليه، اتمشيت في المستشفى، والدكتور اول ما سمح لي بالمشي انا اتمشيت على طول. آه، فبس بعد كده اللي هو اول 15 يوم دول اللي كانوا صعبين شويه، كان فيهم الالم شديد شويه. بس كنت بتجاوز ده ببعض المسكنات، كنت بحاول ان انا اعدي الفتره دي. بعد كده بدأت أتحرك في البيت، بدأت أتمشى كتير. بعدها بدأت إن أنا يعني بعد تقريبا بعد شهر وعشر أيام تقريبا بدأت إن أنا أقف في المطبخ عادي، وبدأت أتحرك في البيت عادي، شهر وكنت وعشرة ايام؟ انا قلت لها تستنى آه شوية، لكن هي مستعجلة. لا لا، أنا اتحركت عادي في البيت. كنت بتحرك في البيت عادي. ما كنتش بعمل مجهود طبعا كبير، بس كنت بدأت أتحرك فعلا في البيت. كنت موجودة في بيتي وسط ولادي، وكنت بشوف الطلبات الخفيفة بتاعتهم كنت بقدر أعملها. بعد شهرين أنا في المرحلة دي بالتحديد على فكرة، كنت بلاحظ فرق من بين أسبوع للتاني. يعني أنا كنت بحس بتحسن كل أسبوع. يعني الأسبوع ده أنا كويسة، الأسبوع اللي بعده أنا أحسن. فكان في الفترة دي بالتحديد كان كل أسبوع بحس بتحسن أفضل.